السلام عليكم اخوتي. واحد الدار في الزياتن فيها كراج وسفلي، فيها 100 متر. الثمن ديالها كيقول فيها مولاها 70 مليون، 70 فيها المفاهمه، الثمن قابل للنقاش. تاخذ 8 الخرجه ديالها اخوتي. هذه هي الدار ديالنا تبارك الله، فيها 100 متر وكيقول فيها 70 مليون، كيتفاهم. سفليه مزيونه اخوتي تبارك الله، على الطريق. ها الشارع فين تبارك الله، فيها المفاهمه وشكرا. منزل رقم 2، الدار ديالنا اخوتي كتواجد في المرس، الدار ديال المشروع اخوتي هي على الطريق 16، الطريق ديال 16، يعني الدار ديال المشروع رقم 1. الثمن ديالها همزه، راه فيها جوج كراجات والسده وال premier étage، فيها جوج الواجهات. انا كنأكد عليها، الدار فيها جوج الواجهات، الباب ديالها من ليهن، وجات على الشارع الرئيسي، الشارع ديال 16، الشارع تجاري، راه كان فيها مطعم تبارك الله، فيها جوج كراجات. الثمن ديالها كيقول مولاها 92 المليون، 92 المليون فيها مفاهمه ان شاء الله، الثمن قابل للنقاش. انا نلاقيكم مع مولاها وتفاهموا معاه. قلت لكم على الارض فيها 70 المتر، وفوق قالت 80 المتر، عندها جوج كراجات والسده وال première، فيها جوج الواجهات. انا كنأكد على المعلومات، اللي بغاها يتصل بيا، نلاقيك مع مولاها مباشرة تفاهم معاه. الثمن ديالها 92 المليون، الثمن قابل للنقاش. تبارك الله الدار همزه، الدار تجارية، الدار مزيونه اخوتي، وشكرا لكم. السلام عليكم خوتي، واحد الدار كاينه في المرسى اخوتي، فيها 4 الواجهات، 4 ديال الفرشادات اخوتي، 4 الفرشادات كاملة واجهات اخوتي. دار كبيرة والثمن همزه، الثمن كيقول فيها 70 مليون، فيها 80 متر اخوتي، 80 متر والثمن 70.